مساء الخير عليكم في كويزين ماماس لاباس. اليوم نديرو دي كريب. لي كريب هادو يحبوهم كاع دراري كبار صغار نساء، تو الموند سون اكسبسيون، خفاف وما يكلفوش بزاف. لازم لنا 2 حبات بيض، 2 كيسان تاع فرينه، 2 كيسان حليب، قرصه ملح، مغرفه صغيره تاع لافاني، 2 مغارف ماكله تاع الزيت تورنوسول ولا زيت المائده نقولوا لها، وزوج مغارف تاع السكر. دوك نبداو نخدموها. نخلطوا كل شيء. عندنا البيض، نخلطوا كل شيء على خطره. الملح، هاي قرصه ملح، مغرفه تاع لافاني، هايك لافاني، 2 مغارف سكر، هامك 2 مغارف سكر، 2 مغارف زيت، وحده 2، نخلطوهم. نزيدو 2 كيسان تاع الفرينه، هامك 2 كيسان فرينه، ونزيدو 2 كيسان حليب. ما كاش ما اسهل. وسهله ما تريحنا غير جوتو. نخلطوها تري بيان هكذا غير بالفوي، ما نسحقو والو، ما نسحقو ني باتور ني ميكسور ني غير جوتو. حبيتو تستعملوا الباتور تقدروا تستعملوا الباتور. شوفوا كيفاش راهي، شوفوا هاي ما عندها ني لي غرومو ني غير جوتو، هاي هايله. دوكا نروح نوجد المقله اللي نطيب فيهم ونعاودو نشوفوا كيفاش نطيبهم. فوالا بعد ما سخنت هذيك لابوال نسخنها، نقص شويه النار. شوفوا كيفاش راهو النار، نقصلو شويه. فوالا نحكم اني سويتو نمسحها، هذيك لابوال نمسحها كاع يتيك بالزيت. من بعد نحكم. كاين نقطه مهمه، كاين فرينه وفرينه، كاين فرينه اللي تشرب وكاين فرينه اللي ما تشربش. لاباط لازم تجيكم هكذا، ولا شفتو جاتكم ثقيله زيدوا لها الحليب، لازم تزيدوا لها الحليب باسكو كاين الفرينه اللي تشرب تكون بزاف ثقيله. دونك لاباط لازم تكون هكذا خفيفه هايك. فوالا دوكا نحكم هذيك المقله تاعي كانت سخنت، نحكم مغرفه هايك، مغرفه تاع لابوال تاع لاكريب، ونبدا ندور فيها هايك. فوالا ندورها كاع يتيك على الرفوف. فوالا دونك بعد ما خدات وجه من تحتها نروحو نسيو كيفاش نحوها. فوالا ها هو، ندخل يدي من لا سباتول ولا نرفدها بزوج يدين. فوالا هاي فوالا ما نخلوهمش يتحرقوا. كاين اللي يحبوهم غوفريت، كاين اللي غوفريت، واللي كريب نورمالمون يجو خفاف ما يجوش يابسين. فوالا هذه بركات. فوالا كيفاش تجي هاي. نزيدو ثاني واحده اخرى. فوالا دونك بعد ما كملتهم شوفوا شحال خرجوا لي. الوغ وحده، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12 وزوج داوهم لي ولادي. ما صبروش ندير لهم انايا الاخر لا ديكوراسيون تاعهم، داروهم وحدهم وكلاوهم غاولو كلاوهم. بون يكون في عملكم على لا فارين. قلت لكم ولا جاتكم ثقيله، انا شفتها جاتني شويه ثقيله، زدت لها نص كاس تاع الحليب باش جاتني هكذاك مليحه. دونك توجور نقول الفرينه، كاين فرينه اللي تشرب بزاف، كاين فرينه اللي ما تشربش. دونك شوفوا ابوبري على حسب الفرينه الحليب.
دوكا نروحو بوغ لا ديكوراسيون. لا ديكوراسيون عندي دو لا كونفيتور دابريكو مربى المشماش. انا بيرسونيلمون نحبهم بالمشماش. كاين تاع تشينا والقارص، عندي تاع لا فريز فوالا. وهنايا ولادي يحبوا تاع الشوكولا، هاي تاع الشوكولا. هنا عندي شوكولا تارتيني فوالا. ندير شويه تاع كونفيتور دابريكو ما نكتروش فوالا. هاو كيفاش نطبقهم انا، نحب نطبقهم هكذا فوالا. نزيد واحده اخرى. بوغ لا ديكوراسيون راني جبت شويه بابي كويسون نديرو سو فورم دان اونطونوار فوالا. شوفوا كيفاش درتو، نحكموه هكذا ونبدا ندور فوالا هكذا فوالا. هاو جاتني شغل ان كورني، نبدا ندور فيه هكذا من تحت هاوك كاش يجي جور دان كورني. نحكموه هكذا. نجيب شويه هذا لو شوكولا تارتيني سي جوست بوغ لا ديكوراسيون بوغ لا بريزونطاسيون كيفاش نبريزونتي الاخر تاعي. نغلقوه هكذا هاوك، نغلقوه هكذا ومن بعد نحطوه هكذا من الفوق ونسيي كيفاش بيك اون راكليت. اون راكليت واش عندك في الدار، نسيي نجيب الماكسيموم من لهنا هاوك. نقلبوه هكذا، نحيلو شويه من الفوق هاوك. شوف بور ديكوري افيك هذا مكان. دوكا بور لا بريزونطاسيون ما نسحقوش بزاف شوكولا، شويه برك، مغرفه وحده تكفينا لارجومون. فوالا اللي درتهم اللي قعدوا ولادي شبعوا، اللي قعدوا هادو ما خسروليش. واش ندير لهم، نحكم لو فيلم اليمونتير نغطيهم في الفيلم اليمونتير ونرجعهم للفريجيدار. غدوه صباح الدراري كينوضوا نوض نسخنهم شويه في لابوال يكونوا شويه سخونين، ندير لهم لا كونفيتور ونمدو لهم يشربوا بهم صباح الحليب. فوالا دوك نوريكم وحده كيفاش تجي. هايك شوفوا شحال شابه هكذا، شوفوها شحال خفيفه، شوفوها كاش جايه خفيفه. هذه فارسي، هذه جلي فارسي افيك دو لا كونفيتور. فوالا دونك كملنا كامل لا ديكوراسيون تاع لي كريب. ديكوريت هادو الاولانيين راكو شفتوهم. حصل يعطيكم الصحه اللي تبعتوا هاد لا غوسيت. راكو شفتوا في 2 حبات بيض خرجوا 14 حبه تاع لي كريب. دونك تاع الصح زكي بريزونطابل يجيكم واحد على غيله في دقيقه ديروهم. حصل يعطيكم الصحه اللي تبعتوني حتى الاخر. دعموني بجام، ديروا لي شويه لي كومونتير وابونيو في لاشين وتكيو على الزر تاع الجرس باش يلحقكم كل جديد. ميرسي بوكو. الوصفه واحده اخرى ان شاء الله.